سلام، كدايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بغيت نشارك معكم هاد الطقم اللي جاني من دار الهدايا. زوين الصراحة، وقلت نشاركو معكم. بخرة بالفراقات، هذه تتجي مديمونطيه، يعني تتوصل عندك وتتمونطيها، غير هاد القطعة بوحدها. وهاد جوج bonbonnières ديري فيهم بخور ولا استعمالات اخرين، bonbonnière شي حاجة ديال حليوات، شوكولات ولا ديري فيهم بخور. هاد البلاطو شريته بوحدو، هذا زوين، هذا ماشي معاه، هذا خديته بوحدو. غادي نشارك معكم المشتريات، صراحة زوين. الثمن ديالو 250 درهم، بلا هاد الصينية ديال الزاج. هذا هو الحجم ديالهم، يعني ما صغير ما كبير. هنا راه تديري البخور اللي غادي تستعملي. الصراحة عجباتني، كنت نشاركها معاكم. غادي نبقى نشارك معكم المشتريات ونقول لكم رايي بصراحة فيها. يعني راه شي حوايج تيعجبوك ملي تيوصلوك، وشي حوايج تصدمي فيهم. يعني انايا غنبقى في هاد la chaîne غنقول لكم رايي بكل صراحة. خديت عفوا، خديت مؤخرا، الى كلكم عرفتوا واحد العرض كان جابوه في بيم ديال هذوك القراعي ديال السكر واتاي وسنيده، وكان وقع فيهم واحد الضجة بزاف، يعني الناس تخاطفوا فيهم وما لقاوهمش، وعاودوا داروهم وخديتهم. وغادي نشارك معكم رايي فيهم تاهما بصراحة، واش يستاهلوا ديك الضجة اللي داروا عليهم الناس. هما تيبقاو يمكن على حساب الاثمنه راهم مزيان، تقدري تلقايهم على برا يعني بجوده احسن وبواحد ويكونوا كبار من هكاك وهذا، ولكن غيكونوا ثاني ثمن اللي غالي بزاف. المهم نتوما خلوا لي رايكم، ما تنساوش ابونيو معايا في هاد la chaîne، غنبقى نشارك معكم رايي بصراحة في كاع المنتوجات اللي خديت. انا تنحضر دابا، يعني دابا في شهري الاخير ديال الحمل، وشريت بزاف د الحويجات بغا نشاركهم معكم. كاينين منتوجات ديال SHEIN، لا حويجاتي لا حويجات ال bébé، وغنقول لكم اي حاجة بصراحة، يعني سواء كانت خايبة سواء كانت زوينة. كاينين منتوجات ديال التجميل اللي شاركتها مع اللي حتى هي غادي نقول رايي بصراحة، يعني شي حاجة اللي واش تستاهل انها تكون عليها هذيك الضجة في الانستغرام، في ديك ال publicité كاملة. واي حاجة غنبقى نقول لكم رايي الصريح، حيت كاينين الناس اللي تيبغيو يشريو ولكن ما تيعرفوش واش هذيك الحاجة غتصدق ليهم، واش بصح هي بنفس هذيك داكشي اللي تيقولوا عليها، يعني راه زوينة، راه efficace، راه. انا مادام تناخذ بزاف par livraison، سواء من الانستغرام سواء من الفيسبوك سواء من SHEIN، غنبقى نقول لكم رايي بصراحة. كاينين البنات اللي بحالي تا هما تيعكزو يخرجوا، اغلبية غير تيدومونديو تيليفريو. ما غنترددش انني نقول لكم اي حاجة كما كانت خايبة زوينة نشاركها معكم، علاش لا. هذا البنات انا راه ما عرفتش، هو الزاج ديالو راه تتبان في ديك اللمعة، تيبان زعما كيف ما نقولوا هو هذاك، ولكن راه انا ما عرفتش هاد الصفر ديالو يعني واش تيتاكسد، وراه بطبيعة الحال ما غتغسليش. وبحال هادي تبروتيجيها ب papier aluminium قبل ما ديري ديك البخور ديالك، من الاحسن باش ما تصعبش عليك في التنظيف ديالها. اكيد ما غاديش تقيسوهم بحال جافيل، بحال يعني هنا باليه يقدر يتاكسد هاد الصفر هذا، يعني يقدر يتاكسد. اما اللمعة ديال الزاج ديالها بصراحة زوينة. وهادشي اللي كاين البنات. المهم اللي متردده انها تاخذهم تنقول ليها زعما الا كنتي غتحافظي عليهم وهذا ما ترديش، راهم بثمن معقول، بثمن مزيان. ما كاينش خدمة توصيل، كاين زعما ما تخلصيش التوصيل، يعني تيوصلوك بهذاك le prix 250 درهم لا غير، يعني توصيل فابور. هادشي باش مزيانه فين ما كنتي في المغرب، وتيجيو يعني emballés بواحد الطريقة اللي ما تخافيش انهم يوصلوك مهرسين ولا. وهذا ما كان البنات، تبعوني خليكم معايا الفيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناة والفيديو جاي.